2, 3. على كل جوزنا بطوله صعبة surtout في مصر. راحونا deux combats normalement on aurait des médailles d'or، mais الله غالب، واش تحب، مع الشعب تاع مصر، مع الحكام تاعهم، مع كلش، les coulisses تاع مصر باينين. على كل حال مثلنا الجزائر، دينا 13 ملاكم، جبنا 10 ميداليات، زوج ذهبيات وستة فضية وزوج برونزيه. كانت منافسه قوية جدا ومع ملاكم المصري، لانه كانت في بلادهم كان بعض التحيز، لكن الحمد لله تحصلنا على المرتبة الاولى. منافسات صعبة جدا، لكن الحمد لله بقدرة الله وإذن الله تتوجت بالميدالية الذهبية. الدور تاعنا احنا نطيقوا نعاونوهم، ندعموهم شوية. الدعم هذول الزوالية قاعد، هذول يربحوا كاع ولا الزوالية ما عندهم والو، بالك عشات ليلة ما كاش، وهكذا فرحوا الجزائر وجابوا الميداليات الذهبية هذو. احنا ندعموهم بالشيء اللي نطيقوا.